عن أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وحلوان الكاهن، لطلب الرزق طرق كريمة شريفة طيبة جعلها الله عوضا عن الطرق الخبيثة الدنيئة. فلما كان في الطرق الأولى كفاية عن الثانية، ولما كانت مفاسد الثانية عظيمة لا يقابلها ما فيها من منفعة، حرم الشرع الطرق الخبيثة التي من جملتها هذه المعاملات الثلاث. أولا، بيع الكلب، فإنه خبيث رجس، وكذلك ما تأخذه الزانية مقابل فجورها الذي به فساد الدين والدنيا، ومثله ما يأخذ أهل الدجل